السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الخبر هذا ان شاء الله غنبارطاجي مع خوتي المغاربة، اللي هو خبر مفرح للمغاربة. الدعم الاجتماعي المباشر ما غاديش يحبس، ما غاديش يحبس الاصدقاء. هذا الفيديو هذا بغيت فيه ال maximum ديال partage، لان واحد المجموعة من الناس تافهين، واحد المجموعة اللي كيبغيو يجيبوا يعني المشاهدات عن طريق التصوير، وكيبغيو انهم يضحكوا على خوتهم المغاربة. خرجوا لنا بفيديوهات وخرجوا لنا بواحد التدوينات على مجموعة من يعني الجروبات ديال الفيسبوك، مجموعة ديال الفيسبوك كبيرة، وقال لك اسيدي حقا ما حقا هو الدعم الاجتماعي المباشر يحبس ولا راه صافي 2025 كاين ما كاينش. الاصدقاء ديالي، هذا الفيديو هذا بغيت نبارطاجي مع خوتي المغاربة، لان السي عزيز اخنوش جزاه الله خيرا، يعني رئيس الحكومة ديالنا، قال بالحرف الواحد بان الدعم الاجتماعي المباشر غادي يستمر ان شاء الله الفئة المعوزه، وغيكون ان شاء الله واحد الخبر جديد ان شاء الله اللي غادي نبارطاجي معكم ان شاء الله في هذه القناة ديالنا، هو انه غيكون ان شاء الله واحد الزيادة ضخمة ضخمة جدا بخصوص الدعم الاجتماعي المباشر. يعني المغاربة فرحوا، مبروك عليكم، غادي تولي عندكم ازيد من 900 درهم يعني شهريا غتشدوها الى غاية 2026. 2025 الدعم غيتزاد، و2026 غيتزاد بالنسبة للاسر المعوزه. الاصدقاء ديالي والاحباب ديالي، يعني نعاود نقولها ونقولها، يعني خبر مفرح للمغاربة، يعني ما غاديش يتم ايقاف الدعم الاجتماعي المباشر. وغادي نحاول انني نجاوب على واحد السؤال يعني طرح في يعني واحد مجموعة من الجروبات، قال بالحرف الواحد واش يمكن لينا نتسجلوا في الدعم وهاد 2025. كنقول لكم من حد ان المنصة فيها تسجيل واعاده طلب، وفيها منصة مازال خدامه ديال asd.ma الخاصة بالدعم الاجتماعي المباشر، راه يمكن لك تسجل الا في حاله ما الا غلقوها. حتى الان يعني مازال يمكن الناس يدفعوا الطلبات ديالهم، ومازال ان شاء الله الناس كيديروا داك التقنية ديال العينين باش ياخذوا الرقم المعرف ديالهم. اذا راه مازال التسجيل. اصدقاء ديالي، هذا الخبر اللي بغيت نبارطاجي معكم وكنتمنى انكم تستافدوا منه. حطوا like الفيديو، بارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. نتلاقاو ان شاء الله في فيديوهات جداد.